Électro خاي عمر. انا كيبان لي ملعب طنجه احسن من الرباط. على يا سلام يا سلام. اللهم بارك وزد في ذلك. يا سلام يا سلام. اش بالك اخي عمر؟ مرحبا بكم. ايسو. السلام الله عليكم وتحياتي لكم مغاربة العالم، ونتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. معنا الصديق الحبيب Électro خاي عمر اللي مكتسح السوق في électronique. شي كلمة الحب. تحياتي لكم، عاونوا هاد السيد هذا راه مولوع مولوع بالفيديوهات مونتاج. تهلاو لي في les likes les commentaires. تحياتي لكم. I love you je t'aime مغاربة العالم. اخوان، غنعملوا واحد الزيارة خفيفة ظريفة الملعب قبل الافتتاح بيومين. حنا من الناس اللي مشوقين نحضروا المباراة المنتخب المغربي. غنشوفوا ولا باقيين بي نقطعوا شي جوج billets، ما جبرنا شي ندخلوا المواقع، ولكن غنشاركوا معكم اللمحه الاخيرة للملعب العالمي يه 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 طنجه ابن بطوطة. خليكم معنا. كيبان لك السي عماد، شكون اللي في الراي ديالك خص الملعب ديال مولاي عبد الله ديال الرباط ولا ملعب ابن بطوطة ديال طنجه؟ انا كيبان لي ملعب طنجه احسن من الرباط. علاش؟ ملعب الرباط خسروه بديك الترعات، ديك المخرج ديال الناس، مخارج بزاف. يعني العدد المقاعد جاو ناقصين. كان ممكن يعملوا احترافية دوره واحدة خاتومه، تحت منا المخرج ديك دوره خاتومه عاوتا هو وفوق منه خاتومه، حتى من داخل الديكور الملعب من داخل كتكون كتشوف بعينك كيسحب لك كامبو مجدود، ما فيش الخرجات والدخلات، ولكن هو فيه بحال عاملين طنجه صراحة والله العظيم. شنو رايك تينا؟ انا كيبان لي ديال الرباط متفوق في الشكل الخارجي ديالو، وكيبان لي طنجه من الداخل كبر ومزيان. فهمت؟ ملعب مزيون. لا ملعب الرباط باش متفوق على ملعب طنجه. كيبان لي من برا الشكل ديالو جاي زوين. ياك ديال طنجه كون عدلوه من برا بالالومنيوم على حسب الراي ديالي بحال ديال الرباط كان غيكون احسن ملعب في المغرب. باقي ما وجدتش ديال بن سليمان باش نقارنوه مع شي واحد، كنهضروا على اللي واجدين دابا. تماما. نعم. يقولوا ديال بن سليمان غيكون اكبر ملعب في إفريقيا. والعالم ولا ما عرفت شنو. تماما. نعم. جميل جدا. هادي خلك غيديروا هنا شاشات كبارين في الدخلة ديال الملعب. غيكونوا شاشات كبارين. يا سلام. يا سلام يا سلام. هذا هو الملعب الكبير إخوان، اللهم بارك وزد في ذلك. يا سلام يا سلام. وباقي الناس خدامه اللهم بارك. المدخل الثاني، المدخل الاول راه هو ترقيم، كلشي جاهز. نتمنى الله يكون خير ان شاء الله، ويكون هذه المباراة افتتاحيه فوز المنتخب المغربي. طبعا كاملين بينا كنتمناو الفوز المنتخب المغربي. رجال الامن الاخوان ها هما فينا، ها هما رجال الامن الاخوان، formation راية المغرب راهي فينا هي. غندورو لها من الليل باش تشوف بالصورة الحقيقية، غندورو من الليل. تحياتي للجميع. parc راه هو فين هو كاين ملعب قاعة المغطاة، لا قلتي قرية رياضية، قرية رياضية بامتياز اللهم بارك. شوف الراية المغربية اللهم بارك، شوف على الجمال، شوف على الجمال. يا سلام يا سلام. شوف شوف شوف، شد اللقطة، شد اللقطة، زومي لي على الراية. يا سلام يا سلام. Oh là là، عرفتي على ديكور. اخر مرة جيت عملت واحد ال vlog هنايا الاخوان، ما كانتش الدنيا هنا. شوف شوف شوف، جنة فوق الارض الاخوان، اللهم بارك. هذا هو المدخل اللي كيدخلوا منه اللاعبين، هو هذا المدخل الرئيسي المنتخبات. Oh là là, c'est la décor. اش بالك اخي عمر؟ مرحبا بكم اي صباح. هذا parquet الملعب، كاين ثلاثة parquets كبار لا اللي في وسط الملعب. حنا ندشنو قبل المنتخب. نعم. تحية للقجع للقجع. وهنا ينتهي vlog ديالنا. تحياتي لكم مغاربة العالم، قبلوا علينا وعلى الاداء ديالنا. شي كلمة الاخ؟ تحياتي، دخلوا شجعوا المنتخب وان شاء الله ندخلوا العشر الاوائل المنتخب التصنيف ان شاء الله ان شاء الله. ولكن الاخوان قال لك الشبابيك مغلقة، ما كايناش bus. في هذه الحالة غنشوفوا زهرنا في الانترنت واش باقي شي bus باش نقاطعوا ندخلوا نشجعوا المنتخب المغربي. تحياتي ونشوفكم vlog المقبل ان شاء الله.